عندما تشاهدون هذا الفيديو سوف أكون قتلت ودفنت. تخلصوا مني حتى لا أفشي لهم سرا. لهذا أردت أن يكون هذا الفيديو وصيتي حتى يساعد في إلقاء الضوء على هذه المافيا المجهولة، مافيا السكر. آمل أن تخفف اعترافاتي هذه من بعض الأذى الذي كنت تسببت فيه. إليكم قصتي. كنت عميلا خاصا في وكالة استخبارات السكر Sugar Intelligence Agency (SIA), وهي وكالة استخبارات خاصة تتمثل مهمتها في نشر استهلاك المنتجات السكرية في كل بلدان العالم وبكل الوسائل. مع إيرينا شكلت ثنائيا قويا يشيد بمنتجات السكر، ولقد أصبحنا نجوما على الشبكات الاجتماعية يتابعنا مئات الملايين، وبفضلنا تناول الجميع الحلويات بدون أي عقدة، رجالا ونساء وأطفال، ونجحنا في جعلهم فخورين ببدانتهن. تغيير ثقافي حقيقي. كانت مهمتنا الثانية هي مواجهة أي شخص يجرؤ على التطاول على مزايا السكر، ولقد كانت حججنا في غاية الإقناع. تحقق بنفسك. اتهمنا عديد الدراسات بالتحيز، وخاصة منها التي تدعي أن استهلاك الأطعمة والمشروبات السكرية يساهم في مرض السكري، وأكدنا أن السبب الحقيقي لمرض السكري هو الاستعداد الوراثي. نحن نولد مع أو بدون استعداد وراثي لمرض السكر بكل بساطة. إذا كانت لديك الجينات السيئة فلا تلم السكر، بل حظك السيء. لكل محبي السكريات، ليس عليكم أن تشعروا بالخجل من جيناتكم وأجسامكم. ليس عليكم أن تخضعوا لإملاءات الإعلانات التي تعكس صورة لا تناسبكم، ولا تتأثروا بكلامهم، ولا تصدقون الباحثين المشؤومين الذين يزعمون أن الأشخاص الذين يتناولون الأطعمة السكرية هم أكثر عرضة بنسبة 50% للإصابة بما يسمونه التنكس الدهني الأيضي، وهو مرض يطال الكبد يعود انتشاره إلى الفركتوز. مع العلم أن الفركتوز متواجد في السكريات الصناعية وفي الفواكه مثل العنب والتين والتمر والمشمش والكمثرى والكرز والموز والكيوي والبطيخ. كنت دائما أجد الكلمات المناسبة لتدمير أكثر النظريات ثبوتا، حتى أولئك الذين تمكنوا من إثبات العلاقة بين استهلاك السكر والسرطان علميا لم يتمكنوا من الوقوف في وجهي. للعلماء الذين أثبتوا أن السكر يغذي الخلايا السرطانية ويتسبب أيضا في نمو السرطان، كنت أقول أن هذا شيء طبيعي، فالسكر كغذاء يجعل جميع الخلايا تنمو سواء كانت سرطانية أو صحية. لماذا تزيفون الحقائق إذن؟ حتى أنني ذات مرة انتصرت على حائز لجائزة نوبل كان أثبت علميا أن المشروبات السكرية تساهم في التقدم في السن بسرعة. كانت إجابتي ببساطة بارعة: عزيزي الأستاذ، إن معدل عمر بعض الفراشات 24 ساعة، ومعدل عمر بعض السلاحف 150 عاما. ألا يبدو لك يا أستاذي العزيز أن الوراثة وليس السكر هي سبب هذا الاختلاف؟ لقد تسببت له بمرض السكر من فرط الغيظ، لكن يجب أن أعترف أنني بالغت في تناول الحلويات. لذلك عندما بدأت أعاني من مشاكل في القلب والأوعية الدموية تكتمت على ذلك، بل بالعكس صممت مقطع فيديو لإثبات أن عديد العوامل يمكن أن تؤثر على نظام القلب: تلوث الهواء، تلوث المياه، وسائل النقل، ضغط العمل، ومشاكلنا العائلية. لماذا إذا نلقي اللوم على السكر بالتحديد؟ وانتهى بي الأمر باتهام العلماء بالتخلف والرغبة في جعلنا نعيش مثل روبنسون كروزويه بعيدا عن كل حضارة. لكن الحرب التي خضتها ضد نظرية إدمان السكر كانت ملحمية حقا. كانت هذه النظرية
تنص على أن السكر يسبب الإدمان مثل الكوكايين تماما، عن طريق زيادة مستوى الدوبامين وتحفيز دائرة المكافأة. ووفقا لنفس العلماء، يؤدي إدمان السكر كما هو الحال مع المخدرات الأخرى إلى تغييرات بيولوجية دائمة في الدماغ. لقد دمرت هذه النظرية من خلال تسليط الضوء على أن التجارب التي وقع اعتمادها أجريت على فئران المخاضر، ثم وقع إسقاطها اعتباطيا على البشر، واتهمت العلماء بوضع الأطفال والفئران على قدم المساواة. وعليكم أن تتخيلوا غضب الجمهور. وبما أنكم في غاية السذاجة ابتلعتم الطعم بسهولة وضحكنا كثيرا على ذقونكم مع بقية أفراد الفريق. بعد ذلك مررت إلى مرحلة أخرى في التبرير، وادعيت أن السكر هو الحل للمشكلات الكبرى في هذا الزمان، وكان ذلك عبقرية خالصة. عزيزي المشاهد، هل لك شك في ذلك؟ تابعني وستغير رأيك. أولا، إن تصور عالم خال من الحلويات يعني تدمير الاقتصاد وانتشار الجوع في العالم. يقدر سوق معجون الترتين الحلو بنحو 1.2 مليار دولار في عام 2020، ومن المتوقع أن يبلغ إلى 1.7 مليار دولار في عام 2027، أي أكثر من الناتج المحلي الإجمالي لأفقر 27 دولة. ويقدر سوق المشروبات الغازية اليوم بأكثر من 700 مليون دولار. وسيكون إغلاق مصانع هذه المنتوجات أكثر خطورة على الاقتصاد من جميع الكوارث الطبيعية. عالم بلا سكر من شأنه أن يتسبب في إفلاس الزراعة في أكبر الدول المنتجة لقصب السكر، وفي كارثة إنسانية غير مسبوقة. جميع خبراء الاقتصاد يؤكدون ذلك. السكر هو أحد المكونات الأساسية للحفاظ على نسق النمو، إضافة إلى أن عالما خاليا من السكر سيدمر ميزانية كل الدول. عندما يتمتعون كل المسنين بالصحة، سوف تفلس كل صناديق التقاعد. تصوروني وأنا نمارس الرياضة، سيكون ذلك انتحارا. بعبارة أخرى، إن أي تخفيض لمستويات استهلاك السكر سوف يدق ناقوس نهاية العالم بكل بساطة. أضف إلى ذلك أن ثقافة السكر متجذرة بعمق في عاداتنا، لدرجة أنه لم يعد من الممكن تخيل حفلة أو حدث سعيد بدون حلويات. وبالإضافة إلى النساء والأطفال والرجال، أصبح سوق الحلويات المخصصة للحيوانات سوقاً استراتيجياً واعداً. ولقد قام خبراء التسويق بعمل جيد عندما جعلوا الحلويات في مخيال المستهلك مرادفاً للجمال والإغواء واللذة. إلى جانب ذلك، غالباً ما تستعمل لغة الحب مفردات السكر. تذكر الأغنية التي لحنها بليغ حمدي لشهرزاد: عسل وسكر عسل، عيون حبيبي عسل، ضحكة حبيبي سكر. بعد كل هذا، أصبح من المستحيل تخيل شخص مثلي يخاطب زوجته بهذه المصطلحات: يا قرعتي العزيزة، لا أستطيع التوقف عن التفكير فيك، فالقرع بالرغم من كل فوائده المغذية لا يجلب الكثير من المال. هذه خلاصة أفكاري آنذاك بكل صدق. ولقد كان مشروعنا داخل آسيا استبدال استهلاك المياه بالصودا في كل مكان في العالم، واستبدال استهلاك الفاكهة باستهلاك الحلويات بكل بساطة. لكن حدث شيء في حياتي غير تماما رؤيتي للأشياء. ابني الذي كان يتبع نفس النظام الغذائي السكري مات للتو، على الرغم من كل جهود الأطباء بتشخيص لا جدال فيه: مرض السكري.
لذا قررت أن أفضح كل شيء في الصحافة وعلى يوتيوب. فلدي أسماء جميع المشاركين في مشروع التدمير هذا، وأسماء كل الصحفيين الذين وقع تأجيرهم، وكل العلماء الذين يأتمرون باستنتاجاتنا، كل السياسيين الذين تقاضوا أجورا خيالية لغض الطرف عن الضرر الذي يسببه السكر. لكن لا بد لي من الإسراع، لأنني أسمع خطا. هل يمكن أن يكونوا على علم بما أضمرته؟